من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، اتقوا الله تعالى في العلانية والسر وفي الخلوة والجلوة. اتقوا الله تعالى، تقوى الله امتثال أمره واجتناب نهيه. اسمعوا وعوا، من عاش مات ومن مات فات وكل ما هو آت آت. أيها المسلمون، علينا أن نفر من قدر الله، علينا أن نفر من معصية الله، وأن نفر من الغفلة، وأن نفر من ترك التوبة، وأن نفر من ترك الجماعة والجمعات إلى الطاعات وإلى حضور الجماعة والجماعات وإلى ذكر الله وإلى تذكر الموت. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه: ففروا إلى الله إني لكم نذير مبين. يقول الرسول صلوات ربي وسلامه عليه: المهاجر من هجر ما نهى عنه. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا: المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجزن، وإن أصابك شيء ولا تقل لو أني فعلت كذا لكان كذا وكذا. بلينك يا إسلاما قديرا قدرا قتلك قبدا خنزر تنيس خنلا جرتنيس ورا الرانتنا هيري الرا لبن قويا جمع خنجرات واركت درن مسجد الرفوق أركت. فعليك أن تحمد الله ربي فارغ سر الجرا تبت وطاب ممشاك وتبوات من الجنة منزلا. أدم سخي بريدارا خرانة دمت خرا بريدارا خرا جنة نمبيسو دم تجرت. قربان الرمنا خي مسجد رفت، قربان الرجمة مسجد رفت، انتم جر مسجد رفت. والنيسين قبوت درغانيسي درغا بريدو أست اللي دست جد برو اللي دست جد. رب سبحانه وتعالى ماذا يقول؟ ففروا إلى الله كما ربي بقدا إني لكم نذير مبين. أنسني بدنينا ظاهراتي قال ربي ليس. ففروا إلى الله قال ربي ليس. آينكم من جوامع الكلم، آية واحد يبكي ساكا. ففروا إلى الله، فر من المعصية إلى الطاعة. ما زيادة ليدرة بديد لقادر ترى قرى عبادة قرى طاعة قرى توبارات بقت يجنبني بدير رجل. ففروا إلى الله دم ففروا إلى توبة الله دم توبة ربي بقت توباران بدين تيسم مارمت. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. توبة كل دم ربي توبة ديبيا بقت بدير توبة دم ربي ديبيا. رب ديري تيسن هند سمارا يكفر عنكم سيئاتكم بدي تيسن سمارا ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار جنة الله ليس جلد الجياو ربي نسنين كنا
بدير بقدا غير توبة توبة أكم توبة كل توبة بشوتن تنجرفين يا نما معصية رجل يا نما بدير رجل غربا دردرا خبدير رجل بدير بقدا نما بيرو نما صداتو خرب بنتين الرابقات ربي أمو صدا ربي اتبقات وروانا جايبس نما بيرو أما ردايو صدات ورانا صدات تفر منه الرابقات ربي أمو تفر إلى الله دم مساد ليست لا منجا منك إلا إليك بكت نبيبهن ربي برمالين جلت قلت ديفا ربي مرمالين جلت صنيف ما زيارة قامت ربي ما زيادة لينور هادي منه هرابك نبي صلى الله عليه وسلم إني لأستغفر إلى الله لأستغفر الله في اليوم 70 مرة أكثر من 70 مرة 43 أستغفر الله جيد دم ربي توبة جيد نبني يرو صلاتهم دقتاي أستغفر الله جارة لما برباد ما رخلون دي رابقة توفي ترى أستغفر الله قالوا أستغفر الله تنا قام قلبي جتو جرتات دلي تيادتا دلي سنرى توبة في دتا جتو جرتا أستغفر الله يا ربنا أرانا من قلبي يجد هذا فرار من المعصية إلى التوبة فرار بمعصية رجل توبة بكتوجا ما جتو سنيف جرفين يرو تنجل معصية يادنا يرو أسلوب قافة برقر مسجد دمت معصية بكتو جرتا لكن يرو أستغفر الله جتوز معصية إيه فقلبي تفيدتو قبضا جتو سبحان الله يرو جتو جت سبحان الله الحمد لله الله جت سبسوس جت يرو قلبي تنقون في تودمتين ربي أدتا سبحان الله الحمد لله والله أكبر قلبي تترى في دتاي هذا فرار من المعصية إلى التوبة معصية را كما توبة بكتوجا ما جت إني براء المعصية الفرار من ترك الجماعات والجمع إلى حضور الجماعة والجمعة جمادي سورة هابكا مجرخين جمادي سورة هابكا جمادي سن خسارة جمادي سن كفاتي جمادي سن كفاتي رسول صلى الله عليه وسلم من صلى الصبح كان في ذمة الله نمني الصبي جمان صلاة نجي ربي خيس درجة مفهوم هذه هنا نمني الصبي صلاة جمع وجه قيس نجي ربي نركة جدته من صلى البردين دخل الجنة نمني الصبي أسري صلاة ونفرديس صلاة جنة أركة جنبي صلى الله عليه وسلم أبنا لمن خاني صلاة دونني صلاة جنة أركة جنبي جمادي سن كسارا قدارا جتو نغير ابو سمود رسول صلى الله عليه وسلم من ترك صلاة العصر فقد حبطت عمله نمني صلاة عصر ديس فرو قمات ديسا فرو مرقان درجات ديسا فرو أمبروت ديسا وديسا قطب الدجا حديث بروحيزت من فاتته صلاة العصر فكأنما وتر أهله وماله نمني صلاة عصر دبرته إسا دبرته أكنما على منسى أعمد أكنما على منسى اسم دوبا ويروسات دبي منسات دبي مراتين كتوكل أككزيت خسارة فيست صلاة عصر تكتشي دبرون صريف ور صلاة عصر صلاة صبي هندما صلاة مخا هندا ودبي سورة سيادة صلاة جبيس وانس جبيس راهي تكا نمنيون صلاة إذ العهد بيننا وبين الكفار ترك الصلاة الصلاة جانب كافرة في نيود ونجر صلاة صلاة ابن نميت كافرة قاف صلاة ديس يقتل نمني أمده رشم جي صلاة ديسو نجي فما جدو سلام دهون أشرار إسلام هذه راتة جندبوت الدعاء الجبر أما تفرشان جه
نمني صلاة صلاة فاسقة تابر انترسا وليم ما نخابر ونون جباتني الفاتي برندن دامو بر رقافو ديفمو نمني صلاة دي أنا بر رقات فيسا ديفتون تبر عادلامتي فاسقة صريف صلاة عادبيس علينا أن نفر من ترك الصلاة إلى حضور الصلاة وإلى أدائها صلاة إيسورة غير صلاة قرقيسو غير جماع فورا بقاتشوتون رابر بارس نما توقوتو نمني بلاتو رسول صلى الله عليه وسلم غير رسول رفي ليسني قائد يقودني بلا برجكم نما بردو كبين عندي مناركني وإني شاسع الدار من هي لما نفقه وإن المدينة لتكسر الهوام مدينة بنين سهدوت خلفيا وجرى غنمتين وتكسر الآبار بولا فيه لفكر الرهدو جمالان بفيد ركون الرقيا أتجدني رخصة نامي أركتها فرتج جمع هنانا فاكم ديرو هيا مركدا جنان نبين نعمي كان ركو جلت نكبات هيا سيني دنديا ماجن فلما ولى الرجل وقربان براتي غرغل نبي دبي قال عليتما أتسمع النداء أبو قرقب جاتي قرانا دانا دقيسا جيدين أزانا دقيسا جنان قالنا إيه قرى فيان من قبا إجمال ركونا قبا ملي إيه نين نقا جنان فحيها لن إذن أكل ساتنا فيني خفاة التباتما جنين ماتما يجنين أمتز تاري نصيبة جنين موني مسجد الرانا فيني دين كما وقانا مسيب بردوسي نما كبير سيارك سورة الله دخوتو جن صلاة جماعة كتانا جبارة جرفين خيساه لا سيما صلاة العشاء وصلاة الصبح أذكر الصلاة على المنافقين صلاة الصبح وصلاة العتمة على النبي صلى الله عليه وسلم كما قال إلا الفاتن صلاة الراحة كانوا الفات منافق الرد إشاعي في سبيل نبي سبي صلاة ججخنا سلامة وقابا فتسقر قلي أحضر فلان أبنو جرى أبنو هجرى جنان برابر سنجرو جي نما هنگا تقدمنان هيا يا أبو فتناكو فنيج أذكر الصلاة على المنافقين إرأوا الفاتح صلاة منافق الرد صلاة سبي في إشايتي ودما هندو الفاتح حروا الفاتح صلاة قابل الدول الفاتح في قرده حاسب نفسك منافق ما به صلاة سبي الفاتح لا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى يراؤون الناس رب سبحانه وتعالى منافقين صلاتهم هم داود فندند مسجد فندند يرفن الله فتاة رفن يصلاة الله فتاة صلاة صليبتي فر من ترك الصلاة إلى ماذا؟ إلى أدائها وحضورها جرى صلاة ديسونا بقت قبل أكوب با صلاة سنيتنا با فتح حسابه قبل حفلنا صلاة جيسو صلاة بفودار قبل مالي نجوت من النفاق قابس المنافق مارا نجابات الجرتا خيساو جمعي سورة نمني جمعي خسارة يا ويله هلاك نما جمعي